اتمسك ولا اتخلى؟ سؤال لولبي والله العظيم. لو متخيله ان في حد في الكون هيقدر فجاه يجاوب لك على السؤال ده وهو واثق كده وعارف هو بيقول ايه بالظبط، يبقى احنا بنهرج. لو متخيله انه في بوست على الفيسبوك او وريفر فين يعني، او فيديو وانت بتقلبي على تيك توك ولا انستجرام ولا يوتيوب ولا اي حاجه، جالك وقالك انه الشجاعه انك تتمسكي واللي مش عارف ايه، او الشجاعه انك تتخلي وتسيبي الامور فتاخدي قرار بناء على حاجه عدت قدامك. فاحنا برضو ماشيين، ايه الطريقه اللي احنا ماشيين بيها؟ ايه الطريقه اللي احنا بنحل بيها امورنا؟ ايه التفكير وايه الآلية اللي بنحل بيها الموضوع؟ فلو عايزاني اقولك تتمسكي ولا تتخلي كده من غير ما نعرف اي حاجه عن الموضوع، من غير ما نقعد بقى ونفصصه ونمسكه ونشوف، تتخلي ليه؟ تتمسكي ليه؟ تتخلي عن مين وعن ايه؟ وايه اللي خلاكي تتخلي؟ وايه اللي شفتيه خلاكي تقولي لا خلاص مش هقدر اعمل افورت اكتر من كده، او ما ينفعش الا لما اشوف كذا الاول، او لا الحلم ده او الهدف ده يستحق ان انا اتمسك بيه اكتر؟ ليه وعشان ايه وبمين؟ فلازم ورايح على فين، وايه الهدف انك تتمسكي وايه الهدف انك تتخلي. يا ترى هتتمسكي عشان مثلا انت كان الكوبينج ميكانيزم بتاعك، او اللي هو استنى هقول لكم اسمه ايه، اللي هو النمط بتاع التكيف بتاعك اللي انت متعوده تواجهي بيه الامور بتاعتك، مثلا انك تتخلي على الاشياء. فدلوقتي محتاجه بقى لا نغير الكوبينج ميكانيزم ده ونتمسك بالحاجات شويه بتاعتنا، ان احنا مش متعودين نواجه، احنا متعودين نهرب. فاحنا هنغير النمط بتاعنا، فده يعتبر نوع من انواع الشجاعه وبجرب حاجه مختلفه عني. ولا يا ترى انا متعوده ان انا اهرب واتجنب وبسمي ده تخلي عشان اريح نفسي واروح اقعد في الكومفورت زون بتاعي؟ الفكره عميقه، يعني الموضوع لولبي جدا. انه فكره ايوه اشوف بوست ويقول لي التخلي ده بتاع الشجعان، وانه اي حاجه تلاقيها صعبه عليك او مش تبقى مش بتاعتك. نعم، انت ما ممكن تبقى صعبه عشان تشوف مدى القدره اللي عندك في انك تقاوم وتحتفظ بالاشياء، مدى السعي اللي ممكن تروح له. فالفكره هو انا بتخلى عن ايه وليه، وبتمسك بايه وليه؟ ممكن اكون بتمسك بشيء هو بيؤذيني، بتمسك بشكل علاقة بتستهلكني وتستنزفني، بتمسك بحاجة مش بتديني القدر الكامل بتاعي، بتمسك بحاجة هي مش متمسكة بيا. هنا هقولك لا تخلي طبعا، او اتعلمي بقى ازاي تتخلي لو انتي شخص بيتمسك. ايه ده؟ اه ف... فهنا احنا رايحين فين؟ احنا بنتمسك عشان ايه وبنتخلى عشان ايه؟ لازم يبقى في تكنيك ماشيين عليه، لازم يكون في رود ماب كده، في حاجه احنا ماشيين عليها، في ريفرنس، في حاجه بتقول لنا احنا جايين منين ودلوقتي فين وعايزين نروح على فين، فهنعمل ايه عشان نروح للحاجه اللي احنا عايزينها.